وحق هذا علي احنا متحضرين له بس يطب للعراق. وكذا شنو؟ هذا حق القرآن، شوفه شنو هذا ما يخاف الله وحرق القرآن. هذا اسمه سلمان من بيكا، عايش بامريكا، لازم نروح له. عبود شلون تحكي؟ احنا ما عندنا فلوس وابونا ميت. كانك على الفلوس عباس، اذن فلوس، هنروح ناخذ حقنا من عنده. عبود يلا حنروح نجيب جطة وجهك يلا. اني هنروح احضر جوازي وهدومي وهذني الفلوس واروح ابلغ اخوي حسوني، بلكي يروحون انا. ها حجي، وين انت؟ اقول لك كاظم، اكو واحد اسمه سلوان حرق القرآن. اي اخوي، شفت هذا سلوان، بس لا هم العراقيين 40 مليون ما سووا له شيء، تريد انا اسوي له شيء؟ الله انت احسن لك وابقى بمكانك، حنروح انا وعبود. هاي المرة الثالثة يحرقون القرآن واحنا ساكتين، باكر اكبر يحرقون العراق واحنا نايمين. لازم نروح انا وعباس للسويد.